سلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال يا ربي. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم البنات، غنشارك معكم روتين اليوم ديال نفس اختي، كل وحده وتاويل، واخا اختكم سكينة ربي اللي عالم بها، والحمد لله على كل حال. الله يعطينا غير الصبر، اللي يطلب السلامة. هادشي اللي غنقول لكم. المهم البنات، اخر فيديو ديال التخمال هو هذا. المهم باقي لي غير بيت الجلوس البنات، وماشي هو هذا الاخر في الصراحة، راني نسيت الكوزينة، الحاجة المهمة في الدار نسيتها. المهم البنات، غادا نخمل ان شاء الله كيف ما قلت لكم في الفيديوهات السابقين. راني جمعت الفراس صبنته، ودابا عاد كنخمل بعد ما نشف ليا الصابون ديالي، راني كنخمل وكنفرش. هادشي اللي غنقول لكم. المهم البنات، صراحة هاد البيت الجلوس هو اللي كيتكرفس مسكين بزاف، هاز الدق، هاز ما هاز قلبي. ايوا الحمد لله على كل حال. المهم دوزت الطابة هو الاول، لحقاش فيه الغبرة بزاف، وهادشي راه ديما تنخملو البنات، بالتصوير ولا بلا التصوير راني ديما تنخملو، لحقاش ما عرفتش حنا جا قبالة الشارع ضروري كتكون فيه الغبرة، لا هو لا الصالون، الصالون حتى هو كنلقى فيه الغبرة، حنا جاو الشراجم ديالهم على الشارع. ايوا كيف العادة غادا نمسح الشرجم، غادا ندوز عليه. راه لقيتهم البنات فازقين سبحان الله مع ديك الضبابه، لقيتهم فازقين، درت غير الزيف ناشف وبديت كنمسح فيهم صافي. وغادا نمسح ديك البلايص ديال الشرجم حتى هي كتكون جامعه الغبرة صافي. وهاد الخاميه البنات غادا ان شاء الله غادا نبدلها نحيدها، لحقاش صدقات ما زويناش ولا علاقة الصراحة. المهم كيف ما شفتوا ديال الصالون راه خديتها غير عادية ولكن زوينة، المهم عادية خاميه عادية بسيطة وصدقات زوينة وواتات الصالون. وحتى هاد الخاميه ديال بيت الجلوس البنات غادا نحيدها، لحقاش البنات راه ما صالحاش نهائيا، وما عمرني تصيدت في الحاجة حتى لهاد المرة، ما صدقاش زوينة نهائيا لا في التركاب ديالها، واخا خسرت عليها الفلوس. المهم ماشي بزاف ولكن شي صريفه. ايوا هادشي اللي كاين البنات، راه الانسان اللي ما عندوش ديك الصريفه راه ملي كتكون عنده قليله وكيخسرها كتبقى فيه. ايوا الحمد لله البنات، اللهم لك الحمد، هادشي اللي عطا الله. المهم انا خديتها، ولكن كنت خديتها للصالون وجاتني قصيرة ونتقاديتها انا بوحديتي، ومني دابا ولات كتبان ليا لا علاقة نهائيا. ايوا هادشي اللي كاين البنات. درت الصاني كروا وغادا نكرط عاوتاني، وغادا نخوي شوية الماء، راه ضروري البنات بعد ما كنحكو بالشيته وكنكرطو راه كنخوي شوية الماء باش نشلو الارض وعاد كنشفو. المهم انا ما شاركتش معكم ديك اللقطة، المهم راني وقفت الكاميرا شللت وكررت عاوتاني وعاد بديت كنشف دابا. ايوا هادشي اللي كاين. المهم البنات راه واخا مشات ليا اللقطة ديال الغديوه اللي كنت دايرة اليوم، كنت دايرة لاطه ديال الحوت، درت حوته ماشي لاطه، ولكن مشات ليا البنات ديك اللقطة لحقاش التليفون ولا كيعصبني كيعمر ليا دغيا البنات. والله البارح غير باش نمونطي واحد الفيديو نقادو باش نلوحو لكم اليوم، ما بغاش نهائيا يتقاد ليا نهائيا، كيعطيني stockage بزاف. ايوا دابا كيف ما شفتوا، المهم انا كنرجع الفريج ديالي وكنرجعو نقي. المهم طلامط راه يلا مصبني، لا هما لا ديال الصالون، الملايات ديال بيت نعاس تا هما راه مصبنين صافي البنات. صبنت غير الفراش ديال الارض صافي، وغادي نستف المخدات هادو السدادر ديالي. سبحان الله البنات هاد السدادر راه جاو على قد البيت الجلوس نيشان، واخا بقاو ناقصين في بعض البلايص واحد شوية، ولكن معليش ماشي مشكل. المهم غير بيت الجلوس راه حنا تنجلسو فيه الصراحة ونافعنا بزاف البنات. هادشي راه كيف قلت لكم راه ما كانش عندي، راه الانسان غير الصبر وبشويه بشوية يدير اي حاجة، راه غير الصبر، غير حنا الله يهدينا وصافي. هادشي اللي كاين، والله يدير شي تاويل الخير. المهم ضروري البنات دوزت عليهم ديك الشطيطيبه الصغيرة صافي البنات. هنا كيف ما شفتوا كنطلق الخاميه باش ندير عليها المخاد، حيت الصراحة كاين بحال اللي كاين شوية ديال الريح. وانا نهبطها نيت قاديتها، واخا راه ما بقاتش صالحه نهائيا لا علاقة. المهم راني مديبانيها ان شاء الله دابا نشاركها معكم كيفاش دايرة ليها باش مقاداها. ايوا هادشي اللي كاين البنات، باقا ليا غير الكوزينة هي اللي فيها تماره ديال بصح البنات، ولكن غنولي كل نهار ندير شوية، نهار نغسل فيه المواعن ونهار نحك فيه الارض ونحك فيه اللي خاص يتحك، يعني كل نهار ندير شوية وصافي. المهم غنسبق المواعن هما الاولى، وراه باقي عندي داك ال produit، بغيت غير حتى هاد الايامات قلت صافي ما غاديش نخملها حتى لا مشيت لداك المحل ديال 5 دراهم كيف قلت لكم باش نجيب داك ال produit اللي صراحة زوين والنتيجة ديالو غزاله. المهم هنا كيف ما شفتوا البنات راني كنت غندوز الصراحة غير شطابه على الدار، المهم راه تا شطبت وفي الاخر قلت لا خصني ضروري نسيق، ولكن البنات اش غنقول لكم، التليفون دار فيا حاله، دار فيا غزاوه، كل مرة كيطفى ليا حيت كيعمر كيف قلت لكم كيعطيني stockage، واخا هكاك المهم ما كملتش معاكم الفيديو. ايوا هادشي اللي كاين البنات، الله يقدرنا وصافي، والله يدير شي تاويت الخير، والله يجيب الرزق ان شاء الله باش تا هو نبدلو نحيدو عليا. ولكن شي حاجة ديال الدار هي اهم حاجة، واخا بالنسبة للتليفون تنخدم به ومهم ليا بزاف، خاص تكون ال qualité ديال التصوير زوينة، ولكن ما عندي ما ندير، ما عليا غير بالصبر وصافي. اش غنقول لكم البنات، الصبر هو كل شيء، واي حاجة بنادم خاصو يصبر عليها. ان شاء الله كلشي بيتيسير الله وصافي. هادشي اللي كاين. دابا راه غنجمع هاد الشطيبه نحيدها، صراحة ما كنتش غادا نسيق والله البنات، ما كنتش عواله نسيق، بانت ليا الارض نقية ما مسخاش، قلت بلا ما نسيق زعما نميك اليوم على التسياق، راه حقاش اليوم عييت البنات، راه باش يعني تخملي الدار كاملة في نهار واحد. راني قسمت لكم الفيديوهات وصافي. المهم هنا البنات راني كنت صراحة كنت ما غاداش، كنت غادا نكمل معكم الفيديو ديال التسياق ولكن ما كملش، ولكن التليفون دارها بيا ماشي مشكل، وحتى الفيديو ديال الغديوه ديالي راه مشى ليا البنات. المهم مشات ليا ديك اللقطة، غير كنتمنى انكم تسمحوا لي وصافي، وكنتمنى انني نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وما تنسونيش من ال like والاشتراك في القناة، واللي شافت القناة ديالي اول مرة ما تبخلش عليا بالتعاليق ديالكم وبالاشتراك فضلا وليس امرا، نتعاونوا مع بعضياتنا ما فيها باس. وهنا كملت لكم الفيديو بهاد الصورة بعد ما خملت البيت ديالي، وغندير لكم التصويره ديال الغداء اللي درت في الفيديو السابق، وهذا الشيء اللي كاين احبابي. المهم هاد التصاور تا هما زوينين الحباب ديالي. وهنا غادا نسالي معكم la vidéo، غادا نقول لكم احبابي عافاكم تعاونوا مع اختكم سكينة، الله يجازيكم بخير، وغنقول لكم تهلاو ليا في روسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.